نعرف الشخير ايش قد مزعج، خاصة قدام أزواجنا. أكيد نخجل من الصوت اللي يكون مزعج، وأهمينا بنفس الوقت حتى أزواجنا اللي يزعجونا من يشوخرون. نتخلص من الشخير صدقوني بخاشوقة واحدة فقط من زيت الزيتون تتخلصون مباشرة من الشخير. يعني بس خاشوقة واحدة يوميا بالليل تاخذوها من زيت الزيتون تتخلصين أو تتخلص من الشخير المزعج. استخدموها، نتائجها سريعة وحلوة وتجنن، وبنفس الوقت راح تتخلصون من كل الشخير المزعج. ولا تنسون بثي أنا وياكم يوميا بال11 مساء هنا على هذا حسابي.